نعم، يعني الجيش الإسرائيلي قال بأنه قام بالرد على مصدر إطلاق هذه الصواريخ عقب إطلاق 4 صواريخ من لبنان باتجاه حيفا. دوت صافرات الإنذار في أكثر من نقطة في حيفا، في عكا، في مناطق الجليل الأعلى، وهناك سقوط بحسب الجيش الإسرائيلي لصاروخ واحد على الأقل سقط في منطقة قريبة من شفا عمر في الجليل الأعلى. ولكن بالنسبة للجيش الإسرائيلي قال بأنه طرد أحد هذه الصواريخ، وهناك صاروخين اثنين سقطا في البحر الأبيض المتوسط ولم يسقطا على اليابسة. حاليا الاعتقاد السائد لدى إسرائيل بأن ما جرى على الحدود الشمالية مع لبنان هو عبارة عن أن خلية فلسطينية هي من أطلقت هذه القذائف نعم. باتجاه الشمال، إضافة لأن هذا الحادث نجلاء تكرر للمرة نعم. الثالثة خلال أقل من أسبوع. في الماضي تم إطلاق قذائف صاروخية باتجاه نهرية سقطت في البحر. كانت هناك أيضا محاولة لإطلاق صواريخ باتجاه الشمال باتجاه إصبع الجليل، ولكنها سقطت في داخل الحدود مع لبنان. وهذه هي المحاولة حيث دوت صافرات الإنذار للمرة الأولى منذ نعم. سنوات في حيفا، أي بالتحديد منذ الحرب مع لبنان.